روح ابوي روح. اهلا وسهلا ومرحبا. صبحكم بالربح والعافية ان شاء الله يا الناس الطيبة. يا ابني ال matériel الحلو كي راه فوق بعضاه يا ابني. 3 0 0 6 75 43 95 25. هذا الرقم تاع مولا هذه هي وين. اروح تبع معي. الماله هي مسبوقة باينة معروفة. هاي السبيقه قال لكم فيها على برا، بصح الميكانيك زين، القلب زين كيما سطحه والداخل ما كانش. افتح لي capot، روح افتح لي capot حبيبي حبيبي خويا خويا، افتح لي الله يفتح عليك. وسومك ما ساموكش، ما قالوا لكش ما كذا، قال لكم كاع ما ساموني، ما هضروا معايا، ما شافوني. هاي ويبيعوا بدل ياك، قال لكم نبيعوا بدل. حاوسي بدا كاش symbole، كاش ايبيزا تعود رايحة فيها côté، كاش 406 ملبسه زين. لا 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 موتو زينة الله يبارك. قال لكم موتور راني معاودو، موتور ماتيس يدور زين. السومه عيطوا له ساوموه، كش ما ساوموه قبل، كش ما قالوا لك، كش ما كذا. قال لكم كاع ما ساوموني، ما هضروا معايا. هاي راكم تقولوا نقولوا على سوام، ها رانا نقولوا حبيبي. شد شد راه بهزت، تقولوا خلعتني نحسبها بهزت. ربي يحفظكم ان شاء الله. صح كاين هذا، اروح اعطينا ال numéro يا تقول الحياة مضحبة ولا التليفون تاعي عمى ولا شنو الحياة داوس. 07 94 81 81 04. كاين هذه قال لك 35 35، هذه قال لكم 25 مليون. مولاها يقول احنا ما قلناش، قال لكم الميكانيك زين وصنا يديه قال روح قلب. هذه هي. كاينه هذه قال لكم مولاها عطاو لي 40 والبيع عن قريب ان شاء الله، عن قريب. وكاينه هذه عيطوا لمولاها. هذه 300 قدام واحد يعيط يقول لي 205. يا خويا هو اللي كان اللي اسمع ها صلي على النبي. لا كان واحد يا ودي ما يفرقش بين 207 و 308، ها واش راح نقول له حبايبي؟ هذاك واش راح نقول له؟ اصبر شوف التليفون، ها عيط لي وين. اهلا ها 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 الله يعاونكم. هاي الله هذه راها نعمه، هذه هدبروا روسكم. لا ما راني مواسي، راني لاهي. ها صحيت صح، هيا هنيتني منه. هذه راها 308 بالعربية الفصحى. فيها هذه ال raccord، فيها masque avant هذه الاولى، وفيها هذه هنايا ذاك نوريكم. فيها اللي رباك راهم من هي l'essence gaz، فيها هذا التنقار تاع ال frein، المالا ما فيهاش. ها هي 308 شفتوها، فيها l'arrière وفيها هذا الباب، فيها raccord ثاني. ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه 308 308. وراها صابه عندنا خير ربي الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. كاينه هذه 304، هذه 304 304 زينة تاع واحد يقضي بها صوالحهم. هذو راكم عارفين ذاك نحكي لكم عليها. هذه مثلا واحد مثلا قلت لكم ذاك النهار يعود خدام بعيد شوية على الخدمة تاعو بواحد 10 كيلو ولا، يقضي بها صوالحه يروح بها ويجي بها ثاني خيرات ربي الله يبارك. هذه من ناحية الميكانيك ما يصرفش، ال frein ما يصرفهاش. من ناحية série تاع roues وباطا و suspension moteur خير ربي، صالوها نظيف، électricité كاع تمشي، كلش تمشي فيها. يا لمين ورا لمين انا مين. صوالح كاع فيه. هات لي الرقم هات. قلت لكم هذه مفرشه الداخل، قضية صوالح شوفاج كذا الدنيا. المهم هذه تنوض وتمشي، هذه يسموك تنوض وتمشي. électricité code phare اشارات كلش تمشي. 0559 0559 85 85 83 83 33. هذه عيطوا ال matériel هذا. والبيع ثاني راه فيه التقسيط. هذه مثلا كاش واحد plombier maçon يقضي بها صوالحو ثاني خير ربي، يلوح المادري فوق السلوم، يلوح السلوم الفوق. هذه هي. كاش واحد عنده فيلم حاب يدير فيلم ثاني مرحبا به، يجي يصور بها فيلم تاع الاخر تاع الطاكسي مخفي light ولا live ولا يسموه ذاك تاع رايح العرسي. بصح وين يركب؟ ثمان عليوات وين يركب ليه؟ ثمان عليوات ممكن يديرها تاع الطاكسي المخفي بن وردية هذاك يركبوه الفوق ويعطينو كايكوط هذيك يتقيا فيه، يعطينو كايكوط يتقيا فيه دعوة الشر يا ربي يجيبها له ويجيب. صح كاين هذه. فيها موتور Cielo يدور شعره rodage، السبيقه فيها شوية على برا، بصح الضرب كبير ما كانش. فيها padrone راهي وينه تاع كلب ولا مش عارف تاعش، لا padrone تاع ذيب ولا كلب، المهم padrone. موتور هزين، موتور يا جماعة الخير يدور شعره. Suspension الباطه ثاني لاباس بيها، جهده وجهد حاله، numéro هزين، batterie هزين، فيها ضوي وناقص تاع واحد يقضي صوير حاته. راني مانيش نحكي على الجديد، راني نحكي على الفيراي. الموطو هاني جايك، رقد عنده موطو حمراء وليد عزال، وليد عبد القادر ربي يحفظه ان شاء الله. صح كاينه هذه الزرقاء 27 مليون، كاينه هذه قال لك رانا عاودنا لها ال pare-brise صرفنا عليها شوية ثاني 35. هذه رقم الهاتف وليدي 05 05 40 40 15 15 14 14 57. هاي وهذيك راه وين هاي صور فيها تاع سوق الزوالي تاع كيس ماس، هذيك ثاني هاي صور، قاعد يصور في ال matériel تاعي هنا ربي يحفظه ان شاء الله. يا تقول له جاب الاصل لا الفوتوكوبي ديما تجي كحلة وبيضاء، تجي كحلة وبيضاء، وال original يجي الاحمر يجي الاخضر يجي الاصفر. قد ما تواسي ما الحديث راه دواء، ما تنوضش. صح هات لي هذه ثاني عيطوا لي، واش عطاوك في هذه حبيبي؟ عطاوني 15. هذه قال لكم عطاوني 15 مليون. وشحال راها ماشية؟ carte grise هذه؟ Carte grise قال لكم 2022. هذه عيطوا عليها عزيزي المشاهد، ثاني قال لكم ديرها خير ربي الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. اللي يحب يعيط عليها يجي لينا ثاني ما كاش مشكل، راه هنا في عين وسارة ولاية الجلفه، ترحب بكم. ايه 21 ايه 2021 قال لكم. ايه موطو هايلة كوكاكولا عطاو 15 مليون. صح يا لمين اروح حاسبك. كاين الكاميو هذا كاميو ثاني الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. هذا الموتور والبطالة لا خير ربي ما تهدرش. رويدات اللي حاب يدور في الساحة لا خير ربي، ولا اللي حاوس يختار ويشارجي لا اللي يشري لها رويدات. الموتور زين، باطا زينة. اصبر صورتهم القصعه ثاني. ها خير ربي ان شاء الله يبارك. واحد كيما هذه تملاه بطاطا وتجي تخدم به لاباس عليك. ايه والله قا يخدم، خدام يخدم به. 55 مليون برك. ها 55 مليون تصبح انت يا خدام تشارجيه مادري، تشارجيه لوح، تشارجيه دجاج، بل تشارجيه حمير، المهم تشارجيه وخلاص ومشي يقضي صباحك خدم به. خدام يا ولدي. صح كاينه هذه نحسبها لكم 17 مليون، لا 20 لا 25 لا 30 لا والو. هذه 17 مليون وارواح. ها 15 مليون ما نعرف لا محسوب. افتح شوف الله يفتح عليك. لا هذه كتعود جاي تشري فيها عزيزي المشاهد، كتعود جاي مثلا انت وجاي مع صاحبك ولا جاركم، انت باينة تعود زوالي، باينة طفي ديرنا، باينة بلي تعود زوالي وعود جارك هذاك زعما صاحبك، انت شاهي دير كروسه وفي خاطرك كروسه، وجارك هذاك عندو ليو 2019 ولا عندو تيغوان ولا عندو كليو كا GT Line. قلت له ديالها نروحوا عند خريده نشرو، كاين واحد الفيراي راه باينت لي ثما، وتجي معاه شعلك شوفاج موسيقى وراه خيلاطاي وداير قهوة بيناتكم وراه في 17 مليون هذيك، وجاي تشري فيه وشنو هي باسات سيار مش عارف. وبعد يلحق هو يهبط معاك الريحة كذا يدورو يتلاقى الاولى يتلاقى مع الكلب لك حال عند الباب، وبعد يجي يتلاقى مع هذا الحية هذا قام ما تجيبوش معاك. روح بالنقل عزيزي المشاهد، ولا كلي clandestin عنده سيالو راح مع والديك، قال تجيب صاحبك هذاك وتلقى البادرونه تاع بدران هذه والله. افتح عليكم افتح عليكم، هذه لازم هزمه، لازم تجي في 404 باشي، ولا لازم لك تجي في كاش R12 ريشي اكثر منها بتشريها بتجيني في كلي. اهو الخطير، اهو الخطير ليه ذاك المريض داخل الجدرات زينين، العظمة تاعها زينة، الموتور ثاني خير ربي، فيها واحد خربشه هي راكم عارفين بلا ما نحكي. هذه هي حبيبي حبيبي ربي يحفظكم ان شاء الله. ها دعوة الشر راكب عند الباب. صح كاينه الميغان، راني مازال رانا راح نخدموا لها في واحد نتاوعها ثم نجيبوها، ميغان راه خير ربي ثاني الله يبارك. صح كاينه هذه قال لكم لها 35 مليون، هذه تاعنا عطاونا 35، الموتور بال garantie، الموتور خير ربي. وثاني كي تعود جاي ما تجيبش ذاك صاحبك ولا GT Line هذاك، راح مع والديك، روح انت في clandestin ولا جيب واحد اخر معاك مولف بالفيراي. يا اللي مولف بالعز ويجي يشوف الفيراي البارك تاعي على بالك يقول لك يا ودي. ربي يحفظكم ان شاء الله. المهم هذه الخريدات اللي عندنا، وان شاء الله بربي يطيح السوق ولا طاح السوق يا جماعة. هذا برورسكم، هذا برورسكم. كاين هذه ثاني خير ربي، اللهم صل على الحبيب. هذا عادي، هذو الخريدات اللي عادي راني نحكي لكم عليها، واثق من نفسي واش راني نقول، زعما راني نقول لكم ادي واختار وامشي وطحت en panne وهز دراهمك وامشي، ما عندنا حتى خلفية مع اي واحد. ربي يحفظكم. هذا الخريدات اللي عندنا وهذا ال parc اللي عندنا، ربي يحفظكم ان شاء الله، والسلام عليكم.